بالنسبة لحوض الغسالة بيشيلوا متركز على 3 نقط. هذا واحد اثنين راسور أول، وهذا راسورين، واحد واثنين راسورين. وفي عندكم هون أول رجل، وفي هون تاني رجل. تاني رجل يعني هذيك. هاي بيشيلوا الحوض. هدول شوفوا مثلكم شايفين الحوض ما عم بهز كتير. إذا الحوض هز كتير معناته الرجلين التحتانيات السفليات رايحة، بدهم غيار الرجلين السفليات. تغييرتهم سهلة كمان، ما هي كتير عويصة، بتغيروها انتم بكل سهولة. بدكم شوفوا تكبسوا هيك ما يهز كتير، شوفوا ما عم بهز كتير. عرفتوا علي؟ يعني هذا المسؤول عن رج الغسالة، ومسؤول بنفس الوقت عن الحوض. اذا مثل ما قال لي من شوي شخص، قال لي طلع من محله الحوض، يعني مشي لقدام شوي، بتقل عليها بالغسيل. المنابس اللي بتقل على الغسالة بالغسيل.